مرحبا بكم احبابنا وصحابنا في عدد جديد من الكاميرا الخفية mode avion. اللي راح يجي رايحين نتهلاو فيه ورايحين نخرجوا الاسد الذي فيه. يه يه، رافد عصا. درك يا جابك ربي عندي يا جيت برجليك، والله ما فهمتش واش تحتاج الحاج. جيت نسقسي على العمرة. عمرة؟ ايه، بربي ان شاء الله في رمضان اذا سهل ربي. ان شاء الله، ان شاء الله كاين الحاج، عندنا كلش، عمره عندنا، لندن، تونس. بصح والله الحاج والله غير تقلق، والله حق ربي العظيم. يعني ما فهمتش، normalement هادو اللي يجيو رايحين العمرة يجيو عاقلين، يجي calme، تقعد حتى لو كان يا سفار يا لطيف. شو هذا؟ اي هاي طربت. شو هذا؟ ال rallonge. شو؟ ال rallonge. تم rallonge. ال rallonge شوطات. ايوا انا اللي نقول يا لطيف الحاج، مش يا انت اللي لطيف، تقول يا انا اللي لطيف. جيت عندك يا لطيف. جرتك. كيف جرتي انا؟ جرتك.